السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الآن في المدينة المنورة في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاليوم جاء أحد من دائر من دوارنا وهو جاء بشيء عجيب، فأنا أريكم ما هذا الشيء. أنتم أيضا تتحيرون. انظروا هذا. يا سلام يا سلام يا سلام. أتعرفون ما هذا؟ هذا هو البرتقال والبرتقال. وتتفكرون انظر إلى هذا الموسم وانظر إلى البرتقال، هذا عجبا. وحينما جاء بهذا فقد تحيرت، لكن تذكرت قول الله سبحانه وتعالى في كتابه المنيف، أي دعوة إبراهيم، حينما إبراهيم عليه الصلاة والسلام دعا لهذا البلد وقال رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. وشيء عجيب أيضا تذكرت قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، مفهوما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن إبراهيم دعا لمكة وأنا أدعو لمدينة هذا أي المدينة المنورة، وقال اللهم بارك لنا في مدها وفي ساعها. فأنا تحيرت من هذا، أي انظر إلى الموسم وانظر إلى البرتقال. وشيء عجيب الذي أنا أريكم هذا، والله عجيبا. هذا هو العنب، عنب خالص. أي انظر إلى هذا الموسم وانظر إلى العنب، فهذا عجيب. فهذا دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة، ودعوة إبراهيم عليه الصلاة والسلام لأهل هذا البلد.